صدق سمعنا اليوم مطر. لا يعني شوارعنا تخرب بعد ما نقدر لا نطلع هيك لا تمشي هيك. والعدة حنا هذا راح بيها. اي العدة حنا باكر راح تصير طيانة. تمشي لك حيل يوصل الطيل الشتافي. حنا رحنا حنا ما لقينا. اي طباكي لا طباك ممكن جو مجوم. بس تظل مصالح جد يصير جاي من هناك. ولك والله قوية باكي طفرت منه ما يصير هيك.